السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ازيكم يا شباب، اخباركم ايه؟ يا رب تكونوا بخير. معاكم احمد جمعة من قناة عالم الجوارح، وده اخويا وحبيبي ابو فارس. معاه عقاب ستيب ايجل ذكر اسمه بويكا. الطير ده طرح من شهر تقريبا. وزن الطرح بتاعه 2 كيلو 250 جرام، يعني 2 كيلو وربع. والنهارده كنت عايز اتكلم عن جزئيه مهمه جدا، وهي المواسم او الاوقات بتاع التدريب والرابطه اللي في الطيور الجارحه. طبعا احنا عندنا موسمين. يا عم بص للكاميرا يا عم. ايوه يا عم كده. عندنا موسمين في السنة، موسم الرابطة وموسم الهجرة أو موسم التدريب، وده بيكون من شهر 9 أو من شهر 10 لحد شهر 3 أو بداية شهر 4. وده اللي بنبدأ فيه تدريب الطيور. وفي موسم الردة أو موسم الرجوع لموطن الطير الأصلي، وده بيكون من شهر 4 اللي هو بداية الصيف لحد شهر 9. تمام. احنا في موسم الرابطة بنبدأ ان احنا نربط الطير علشان يغير ريش، نرفع وزنه ولكن بنسبة قليلة، ما بيكونش جامد عشان الطير ما يدخلش في مرحلة السمار. والمرض ده هنتكلم عنه في مرحلة تانية او في فيديو تاني. وفي الطير بيبدأ يغير ريش، فبنبدأ نهتم بالأكل وبنبدأ نرفع وزنه وبنبدأ ندي فيتامينات وأملاح معدنية وبنهتم بصحة الطير. طيب أنا عندي لو في طير زي الطير ده لسه مطروح من شهر، سيبه يكفي حاجة، سيبه يكفي حاجة. لو طير لسه مطروح من شهر، طبعا انا مش هجيب الطير اربطه. تمام. الطير ده لسه زي ما انتم شايفين كده في مرحله التدريب او في مرحله التدليل، فهو بيكفخ. تمام. والكفخ ده ان هو الطير يحاول يطير من على الايد ويهرب ويرجع تاني. تمام. بنبدا ان احنا لو جاي لي طير زي دلوقتي كده بكمل تدريب عادي كأني في الشتاء، ولكن ببقى رابطه. طبعا ما بحملش على الطير وما برفعش وزنه جامد، ببدا ان انا انزل وزن تدريجي، ما بنزلوش برده جامد. وواحده واحده الطير بيبدا ان هو يستجيب معايا. ببدأ ان انا انزله. النهارده ان شاء الله برضو هنحاول نجرب كده دعو للطير وهنشوف الدنيا فيها ايه. طبعا الطير ده كان وزن الطرح 2 كيلو 250، النهارده 2 كيلو 170 جرام، فهنشوف الدنيا فيها ايه. طبعا زي ما انتم شايفين كده هنبدأ ان احنا ايه نمسك الفريسة في الايد او الاكل في الايد. ايوه. بدأ الطير كده ان هو ينتبه للاكل، بس ما تهزش بقى ايدك يعني. ايوه، ثبت ايدك بقى. لما يبص لايدك بقى ثبتها. ايوه كده. ايوه على طول. ايوه امسك بقى انت كويس. ايوه. زي ما انتم شايفين كده الطير بيحاول انه يشد الاكل من ايد ابو فارس، ولكن احنا بنبقى ماسكين جامد عشان ايه يحاول ان هو يرفع رجله. يعني قرب، ايوه قرب ايدك شويه بحيث ان هو يطلع برجله. فاهم؟ اول ما يطلع برجل روح رافع ايدك لفوق، هيطلع بالرجل التانية. امسك كويس بس. ايوه ايوه ايوه. نزل ايدك تحت شويه. خليه يشد. روح بايدك معاه، روح بايدك معاه بس لفوق. ايوه جميل. نزله. امسك الرجل وروح شايل العصفور. نزله. تمام. الله ينور. طبعا بداية الدعوة يا شباب زي ما انتم شايفين كده بنبدأ ان احنا ايه نبقى موقفين الطير على الوجه، بنمسك الاكل في ايدنا ونبعد حوالي من 30 ل 50 سم كده. كل الهدف بس ان الطير يرفع رجله وينقلها على الدس. واحدة واحدة بياخد نتشة من الاكل وننزله تاني، وهكذا لحد ما يبدأ ان هو ينط برجليه الاتنين. يبدأ ينط برجليه الاتنين مش برجل واحدة، ودي بتكون بداية الدعوة زي ما انتم شايفين كده. تمام. بس نزله. طبعا في موسم الردة المفروض الصيادين ما يصطادوش طيور كمل عادي كمل. طبعا في موسم الردة المفروض ان الصيادين ما بيصطادوش الطيور، والمفروض ان الهواة ما يشتروش منهم. ولكن لو حد اشترى في الوقت ده ما يربطش الطير، لان هو الطير ما تعبش في اي حاجه في موسم التدريب. يعني انت بتكمل عادي، وفي موسم الرابطه اللي بعدها ابقى اربط الطير. يعني انت هتكمل موسم الرابطه ده تدريب، وموسم التدريب تكمله تدريب كامل. الطير بيبقى مفكوك وبيحوم معاك وتبدا تعلمه صيد وهكذا. وتربط بدري، ممكن تربط في شهر 3 مثلا. عاش. خلي ايدك بقى بعيده كده. هو هيبدا يحاول ان هو يقرب.
ايوه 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 اوب، الله اكبر الله اكبر. الله، كده نطه اول نطه اهو. وشكم حلو اهو. تاني اسكت يا. خالص مفيش. كمل. ما نتشى. والله طب اعمل ايدك، اعمل ايدك. نجيب الأمامة. هات يا ماما من جوه يا فارس. بسرعة بسرعة. هات نص. امسك كويس بس. زي ما انتم شايفين يا شباب، الطير زي ما قلنا بيبدأ انه ينقل رجل واحدة، وبعدين لما بيطمن خالص بينط زي ما شفتوا، وزي ما هتشوفوا دلوقتي. الله اكبر، اللهم بارك اللهم بارك، ما شاء الله ما شاء الله كده. يعني ده حصري والله، اول مرة بويكا ينط مسافة كده، يعني اللي هي البداية، ودي بتبقى اصعب حاجة والله في مراحل التدريب. بعد كده والله الفك اسهل من ان الطير ينط النطة دي. وهنا ابو فارس بدأ يبعد المسافة شوية. بويكا. خبط وراه. بويكا. هنا. هي بويكا. لف له، يقلب له ايدك كده ناحية بس. ما تقلقش، هيجي. ها بويكا، يلا بقى ما تكسفناش. ايوه كده، ما شاء الله. يلا هيجي اهو يا ابو فارس، ما تقلقش، اوعى تستسلم يا شباب. والله مرحله النطه الاولى دي بتبقى اصعب مرحله في التدريب. بعد كده خلاص بتبدا ان انت تضاعف المسافه تدريجيا بسهوله جدا. يعني ال 50 سم دول تاني يوم بيبقوا متر، بعدين بيبقوا 2 متر، في 4، في 8، في 16، بتوصل لل 100 متر. يعني ما بيكملش 10 ايام بيكون الطير وصل. خلي بالكم بقى، يعني النفضه اللي بينفضها دي كده، دي نفضه اطمئنان وثقه. الطير كده مطمن، كده ينط بعدها بسهوله جدا. ندهله بس وخبط له. بويكا. بويكا. طبعا الافضل ان انت تجيب الطير في موسم الهجرة يا شباب، يعني بداية من شهر 10، علشان الجو بيكون مناسب للتدريب، فهتبدأ ان انت تدرب واستجابة الطير هتكون افضل. ولكن لو انت جبت طير في الفترة دي، يعني مثلا في موسم الردة، فانا ما انصحش ان انت تركن الطير من غير تدريب. ابدأ تدريب حتى لو مسافات صغيرة زي ما انت شايف كده، وواحدة واحدة الدنيا هتبقى تمام معاك. ولما يجي موسم التدريب ابدأ ان انت تفك الطير وتعمل شغل عالي ان شاء الله. الله اكبر الله اكبر. بس اعزل من تحت. ايوه بس كده، شاطر جدع. ودي اخر دعوه يا شباب، اخر دعوه هبقى. ايوه يعني هنبعد اللي هو 50 سم كلهم او الحبل كله بس خلاص. يلا يا بويكا. طبعا كلكم شفتوا فرحه البدايات وفرحه النطه دي. يعني من نص ساعه بالظبط فارس بيقول لي ان لو ما كملش لو ما نطش معايا مش هيكمل شهر ولا 2 وهبيعه وهجيب حاجه جاهزه. فوالله يعني محدش يستسلم، هي البدايه بس بتكون صعبه، بعد كده الدنيا بتبقى حلوه خالص يعني. بس اصبر، اديله بقى لحظه هدوء كده يفكر برضه، انت فاهم؟ هز بس ايدك بالاكل. متتحركش بقى انت يا فارس. بويكا. خبط له ايدك، فارس خش هات في السطون من جوه. هاي ارفع نزلها بقى. ايوه الله اكبر. بس ايوه بس. طبعا ابو فارس فرحان جدا، فقال لي نجرب كمان مره وتكون اخر مره. بويكا. خلاص، هو الطير مجرد ما بينط اول مره بيطمن، الموضوع بالنسبه له بيبقى سهل. هو بس الفكره ان ايه، متشتت بس عشان لسه الوزن عالي. خلي بالكم يا شباب كده، الطير ده احنا منزلين وزنه والله يعني تقريبا 80 جرام بس، يعني حتى ما نزلش 100 جرام. فان هو يستجيب على الوزن ده ما شاء الله اللهم بارك، هو كده ممتاز جدا والله.
يعني في ناس ممكن تنزل وزن الطيور بتاعها 300 جرام و500 جرام كمان والطير ما بيستجيبش. فكون ان هو ينزل 70 جرام بس واستجابته 80 جرام بس واستجابته تبقى كده، فدي حاجه حلوه قوي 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 يعني. بويكا. وطبعا احنا لسه هنكمل في نزول الوزن لحد ما نوصل للوزن المثالي اللي اتكلمنا عنه، والوزن المثالي هو الوزن اللي بيكون افضل استجابه للطير عليه. بويكا. هاي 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 هاي. بويكا. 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 الله اكبر. وبكده نكون وصلنا لنهايه حلقه النهارده. ما تنساش تعمل لايك وكومنت وتفعل زر الجرس وتشترك في القناه، ولو في اي حاجه عايز نتكلم عنها قول لنا ونتكلم عنها في فيديو جاي ان شاء الله.